FM، الكلمة ليك. شنو لازم نعمل؟ لا، انا اول حاجة ساعة معناتها ملاحظة على الشكل. انا نقترح على امواج Cap FM وفي ال matinale الحلوة نتاعنا انه ينحيوا المهنة ولا ال fonction اللي اسمها مندوب. معناتها خاطر مش حلوة ياسر. احنا نحيوها. لا، مقترح للحكومة سي يوسف الشاهد. التسمية الاداريه. التسمية الاداريه. المندوبيه الجهويه. مندوب معناتها حتى نحن جاي من ندبان مش مفهومه معناتها الكلمة هذه. حقيقة داعين عليه معناتها بالحق معناتها. لا، نجم نسمي مدير جهوي مثلا ولا وكيل ولا ممثل ولا مندوب، وهي موجودة من قبل، ماذا بينا نحن فهمتي نعاودوا نشوفوا هذه فرصة. ثاني حاجة، انا حسب اعتقادي وحسب مريض التسمية نتاع المهنة نتاعو هو مكلف بحمايه الطفولة، وحماية الطفولة ça doit pas être pris معناتها dans le subjectif، معناتها انت والطفله ولا انت وبدنها كيفاه، وهو مش مهمته هذايا معناتها باش يشوف بدن الطفلة فاخره ولا مش فاخره. معناتها فما des critères، فما des normes. 12 سنة مازالت صغيرة، 12 سنة معناتها مازالت حتى في بداية المراهقة نتاعها. انا ce qui m'a choqué le plus بلال التصاور نتاع الطفلة، معناتها المكياج، اللبسه نتاع امراة مع بلغت وصلت عمرها 20 سنة واكثر. معناتها هذا فما نوع من التلاعب البراءة نتاع الطفولة. وشنية خطبه، وخطبه فنا بنى اساس وفنا اطار، وهو ما لازموش يدخل في الجزئيات نتاع العائلة موافقة وامها وهي الطفلة والخطيب. لازم هو عنده فهمتي كراس شروط، عنده des critères واضحين، عنده قوانين يطبقهم ويحاول فهمتي يقول انا باش نتحراو في الموضوع هذايا ونشوفوا نثبتوا شي الحكاية بالضبط. في ال normal هذايا، في ال normal لازم تصير هكايا. Normal هذايا ça m'a choqué. وزاد قال انه الطفلة هذا معناتها الصغار ينجموا يخموا في بعض الاحيان خير من الكبار، معناتها ça aussi c'est subjectif، معناتها ماهيش قراءة موضوعية هذايا، ça dépend من صغير وماهيش قاعدة هذايا، c'est pas une règle حقيقة. معناتها الكلام هي l'image اصلها و l'information elle a choqué التوانسة، و ce qui a choqué encore plus الاجابة نتاع المندوب. Cap FM، الكلمة ليك.